واعبد ربك حتى يأتيك الايه؟ اليقين. ايه هو اليقين ده بقى؟ يقول لك الموت. لا، ده الحياة. ده اليقين، ده يعني الحياة. اليقين هو استقرار الإيمان في القلب. استقرار الايه؟ الإيمان في الايه؟ في القلب. وجعل الله له عينا وعلما وحقا وحقيقة. في حاجة اسمها عين اليقين، وفي حاجة اسمها علم اليقين، وفي حاجة اسمها حق الايه، وفي حاجة اسمها حقيقة اليقين. ففلك اليقين واسع. فايه اوسع الافلاك؟ فلك الايه؟ اليقين. لما ربنا يقول لك الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم، يبقى المؤمنون قليل، يبقى اهل اليقين اقل القليل، يبقى اهل اليقين ايه؟ اقل القليل. لان اليقين طمأنينة. اليقين ايه؟ استقر الايمان في القلب فاورث طمأنينة. اورث ايه؟ واهل اليقين هم الذين كشف الله تبارك وتعالى عن بصيرتهم. عن ايه؟ بصيرتهم. فصار الله سمعهم وبصرهم وحقيقتهم. دول بقى اهل الايه؟ ما انت مش هتيقن حق اليقين وحقيقة اليقين الا اذا كان الله سمعك وبصرك وحقيقتك وكلك. وهؤلاء هم الذين رجعوا الى الله في الدنيا. مش ربنا يقول واليه يرجعون واليه ترجعون واليه ترجعون؟ مش كده؟ يعني ايه الرجوع؟ يعني ان تعود الى من خلقت منه. هو الواحد بيرجع للحاجة اللي خرج منها. يعني يرجع يعني ايه؟ يعني يرجع الى الشيء الذي ايه؟ برز منه. فهؤلاء احنا بقى هنرجع. يعني الناس منهم من يرجع الى الله في الاخرة، ومنهم من يرجع الى الله في الايه؟ فمن يرجع الى الله في الدنيا فهو حقيقة الايه؟ فهذا لم يصبح متعبدا. واعبد ربك حتى يأتيك الايه؟ فهذا لم يصبح متعبدا، لا، يصبح متعبدا به. واعبد ربك حتى يأتيك الايه؟ فتصير ايه؟ متعبدا بك. انت بتعبد، انت دلوقتي بتعبد عشان انت اللي بتعبد انما بعد كده بقى لما يجي اليقين ويصير الله سمعك وبصرك، تجد انك انت العبادة ديت انت ما بتعملش فيها حاجة. انت ربنا بيتعبد بيك لنفسه. بتقوم تصلي كده وتقوم تعبد من غير ما انت ايه. وكن من الساجدين. سجود القلب اذا سجد فلا يرفع ايه؟ ابدا. هو ده اليقين. هو ده الايه؟ اليقين. اذ لا يجتمع امر ونهي وحب وعشق. حد يؤمر اللي بيحبه؟ لا. الامر والنهي ده للي هو ايه؟ للعبد الذي قد لا ينتهي وقد لا يأتمر، فيقول لك هأمرك وانهاك. انما اذا صرت محبوبا خلاص ليس هناك امر ونهي بين اهل المحبة. يبقى اذا كان من اهل المحبة مفيش امر ونهي، في ايه بقى؟ حب. يبقى بيعبد الله على ايه؟ على حب، غير اللي بيعبد الله على حرف، غير اللي بيعبد الله عن امر، غير اللي بينتهي عن نهي. لا، كل حاجة ليها بقى ايه؟ المرتبة بتاعتها. فتنتقل من حالة العبودية بالامر والنهي الى حالة العبودة بالحب والعشق. ادي بقى ايه؟ واعبد ربك حتى يأتيك الايه؟ اليقين. واليقين هو الذي يأتي. انت ما بتعملش حاجة عشان اليقين يأتيك. واعبد ربك يعني انت تعبد ربنا، تفضل مستني كده لحد ما اليقين هو اللي ايه؟
الذي يطلبك. فإذا طلبك اليقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.